السلام عليكم. هذه الحلقة الثالثة من سلسلة تعليم برمجة سي بروغراماسيون سي. الحلقة السابقة كنا شفنا لي فاريابل، شفنا لا ديكلاراسيون دي فاريابل، لي تيب دو فاريابل، لاش كيصلحوا لي فاريابل. اللي مازال ما شافها يولي يشوفها. هذه الحلقة غادي ان شاء الله غادي نبديو لي كالكول على لي فاريابل، لي زوبيراسيون على لي فاريابل. غادي دروك غادي يعني نفتحوا واحد البروجي جديد بكود بلوكس close create new project كما العادة console d'application next اختار هنا سي next وهنا نسميوه بروجي 3 فوالا next finish صافي نمشيو للسورس main.c فوالا ها هو هنا كنا شفنا باش غادي دوك غادي نديكلاري واحد لي فاريابل كما كنا شفنا دوك نورمالمون غادي تكونوا كاملين كابابل باش تديكلاري واحد لا فاريابل int وغادي نسميوها مثلا نومبر 1 صافي احنا ديكلاريناها صافي بوين فيرغول وغادي نديرو int نومبر 2 ونديرو int ريزولتا صافي غادي نبديو العمليات على لي فاريابل. مثلا دروك غادي نعطيو قيم لدوك لي فاريابل. كنا قلنا بان نقدروا نعطيو لي فاريابل نقدروا نعطيو لهم قيمه غير من اول ديكلاراسيون. نذكركم بان لا فاريابل في لو نو ما نقدروش نديرو اسباس هكا، لا خص يكون متلاصق لو نو تاع لا فاريابل. غادي نعطيو لها قيمه لا فاريابل الاولى مثلا غادي نعطيو لها 10 ولا فاريابل زوجه نومبر 2 غادي نعطيو لها القيمه زوج. اسمحوا لي هنايا نسيت واحد البوين فيرغول. داكور هنا الريزولطا اول حاجه غادي نديروها هي الجمع، يعني لاديسيون دو فاريابل. غادي نديرو ريزولطا يعني داكشي غير كالرياضيات ساهل سامبل. ريزولطا ايغال نومبر 1 يعني بلس نومبر 2 صافي و بوين فيرغول صافي. دروك غادي نافيشيو الكونتوني نتاع الريزولطا حتى هادي نورمالمون راكم تعرفوا ديروها لان درناها في الحلقه اللي فاتت. غادي نديرو printf كما العاده لا فونكسيون printf هيا نكتبو مثلا باش نزوقها شويه نكتبو هنايا لو ريزولطا ولا لا سوم دي هنايا تكتبوا اللي بغيتو الا مبغيتوش كاع ما تكتبوهاش لا سوم دي دو نومبر. هنايا غادي نكتبو ولا نديرو باش تجي واضحه يعني باش نديروها كمراجعه للحلقه الاخرى. غادي نديرو لا سوم دو نومبر وغادي نديرو هنايا بورسون اي لو نومبر نديرو بورسون اي اخرى ايغال بورسون اي. نورمالمون اللي راه فاهم مزيان الكور غادي يفهم واش راني ندير. هاد بورسون اي واش غادي نديرو فيها؟ غادي نافيشيو فيها نومبر 1 وهاد بورسون اي غادي نافيشيو فيها نومبر 2 وهاد اي الثالثه غادي بورسون اي الثالثه غادي نافيشيو فيها الريزولطا يعني لا سوم ديالهم. يعني غادي تولي الكتابه نورمالمون كي غادي تافيشا لنا لا سوم دو نومبر 10 اي لو نومبر اي دو نومبر حسن يعني الفرنسي نصاوبو شويه اي دو نومبر 2 ايغال هنايا نورمالمون تخرج 12. هنايا ما نساوش احنا مازال ما كملنا غادي نديرو هنايا نومبر 1 بالترتيب خصهم يكونوا خاضعين داك الترتيب اللي راه حنا حاطينهم فيهم. بحال دوك هنايا لو نومبر بغينا نبديو بهذا غادي نكتبو بورسون اي وهو اللي نبديو فيه هنايا مور الفيرغول ونديرو فيرغول نومبر هنايا هادي الزوجه غادي يعوضها نومبر 2. غير تفهموها مزيان صافي من بعد غادي تولي تجيكم حاجه عاديه يعني معقول ما فيهاش شي تفكير ولا. والثالثه هي ريزولطا داك بورسون اي الثالث هو ريزولطا صافي. تشوفوا صافي نورمالمون الكود راه مزيان. غادي نشوفوا واش ما درناش شي غلط. المهم غادي نيكزيكوتيوه ويبان. غادي نيكزيكوتيو الكود ديالنا
صافي نورمالمون راه مزيان. غادي نمشي لبروجي 3 او نونسي معليش واخا مشكلة هادي. غادي نوليو نحاولو نوفيو هدا لأن كراشا الكود. نولي ندير هادي بالنسبة لكم تا نتوما إلا شي نهار وقفلكم ولا بغيتو توليو لشي واحد توطاو على open an existing project وغادي تمشيو هنايا غادي تولدو تتمشيو تشوفو فين راه. غادي نمشيو للبيرو. كنا حطيناه في البيرو ياك بيرو وغادي كنا درنا في بروغراماسيون في بروجي 3 نشوفو واش راه عاد باقي. نورمالمون يكون باقي صافي راه هو مسجل. دروك غادي نيكزيكوتيوه كيما كنا قلنا. غادي نمشيو لهادي صافي نورمالمون راه تيكزيكوتا. نمشي انا غير لهنا باش يعني يجيني بحالكم مكتوب لينا انا راني في ماك. ها هي لا سوم دو نومبر 10 اي دو نومبر 2 ايغال 12. هاد لوغاوت خصنا ندير واحد سلاش ان باش ما تبقى لناش اونتي سلاش ان. هادي كيما كنا قلنا الرجوع الى السطر معناتها هذه هي. صافي دوك غادي نوليو نديروها ونوليو نيكزيكوتيوه. ها هي لا سوم دو نومبر 10 اي دو نومبر 2 ايغال 12. صافي دوك غادي نعاودو نديروها يعني بطريقه سريعه شويه. نورمالمون راكم فهمتوا العمليات غير العمليات نتاع الرياضيات. لا ملتيبليكاسيون نكتبو هنا ملتيبليكاسيون مثلا لا ملتيبليكاسيون وهنايا نديرو نجمه لان ما كايناش فيه هنايا نديرو غير نجمه. ها هي شفتوا اللي قلتو اللي كنت قلت لكم. ها غادي توضح الفائده نتاع لي فاريابل. ما غاديش نبقاو عاد نكتبوا 10 في 2 ونحسبوها حنايا وداكشي. هاي غير من خلال هادشي وكنقدو نديرو عمليات بطريقه سريعه. عوضناها في 5 ثواني. هاي لا ملتيبليكاسيون دو نومبر 2 دو نومبر 10 اي دو نومبر 2 ايغال 20. هذيك هي 2 في 10. هذه يعني 2 في 10. دروك غادي نديرو مثلا لا ديفيزيون. لا ديفيزيون نديروها بهذا بسلاش لا ديفيزيون دو نومبر 10 اي 2. هنايا نكتبو في بلاصه ملتيبليكاسيون نديرو ديفيزيون. هذا راني كنت قلت لكم في الحلقه السابقه راه ما عنده حتى تاثير على الكود. هاد ديفيزيون من كنكتبو هنا ديفيزيون هادشي اللي راه هنايا ما عنده حتى علاقه بالكود غير باش حنا كنعرفو واش راه حنا نافيشيو. دوك غادي نوليو نيكزيكوتيوه. ها هي لا ديفيزيون دو نومبر 10 اي دو نومبر 2 نورمالمون سور 2 ايغال 5. نعاودو هنايا سور 2 معليش ولينا غادي دروك نديرو لا سوستراكسيون كما لاحظتوا فيهم في يعني درناهم في الساع لان ما فيهمش شي حاجه كبيره تاع التفكير ولا دو نومبر. هذا نوليو نيكزيكوتيو الكود ديالنا وها هي نورمالمون غادي تخرج لنا 8. 10 ناقص 2 هي 8. يعني هذه بطريقه سريعه لاهم العمليات على الاعداد. في هادو كاع اللي كانوا تحلوا ونكيتيوهم نكيتيو كل شيء هكا صافي. هادو هما بطريقه سريعه كما قلت لكم. هادو هما العمليات على لي فاريابل في الانفورماتيك. نديرو العمليات الرياضيه الجبريه